أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبلحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، يعني القرآن، وما أرسلناك إلا مبشرا للمطيعين ونذيرا للعاصين. وقرآنا فرقناه، قيل معناه أنزلناه نجوما، لم ينزل مرة واحدة، بدليل قراءة ابن عباس: وقرآنا فرقناه بالتشديد، وقراءة العامة بالتخفيف أي فصلناه، وقيل بيناه. وقال الحسن: معناه فرقنا به بين الحق والباطل، لتقرأه على الناس على مكث، أي على تؤدة وترتيل وترسل في 23 سنة. ونزلناه تنزيلا، قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، هذا على طريق الوعيد والتهديد. إن الذين أوتوا العلم من قبله قيل هم مؤمنو أهل الكتاب، وهم الذين كانوا يطلبون الدين قبل مبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أسلموا بعد مبعثه، مثل زيد بن عمرو بن نفيل وسلمان الفارسي وأبي ذر وغيرهم. إذا يتلى عليهم يعني القرآن يخرون للأذقان، أي يسقطون على الأذقان. قال ابن عباس: أراد بها الوجوه سجدا، ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا، أي كائنا واقعا. ويخرون للأذقان يبكون، أي يقعون على الوجوه يبكون. البكاء مستحب عند قراءة القرآن. ويزيدهم نزول القرآن خضوعا لربهم، نظيره قوله تعالى: إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي أخبرنا أبو عمرو بن بكر بن محمد المزني حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله الجنيد حدثنا الحسن بن الفضل البجلي أخبرنا عاصم إلى أبي هريرة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار من بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع، ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في منخري مسلم أبدا. حدثنا بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حرمت النار على 3 أعين: عين بكت من خشية الله، وعين سهرت في سبيل الله، وعين غضت عن محارم الله. قوله عز وجل: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. قال ابن عباس: سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة ذات ليلة فجعل يبكي ويقول في سجوده: يا الله يا رحمن. فقال أبو جهل: إن محمدا ينهانا عن آلهتنا وهو يدعو إلهين. فأنزل الله تعالى هذه الآية، ومعناه أنهما اسمان لواحد، أيما تدعو ما صلة معناه معناه أيا ما تدعو من هذين الاسمين ومن جميع أسمائه فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها،
عن ابن عباس في قوله تعالى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها قال نزلت ورسول الله صلى الله عليه وسلم مختف بمكة كان إذا صلى بأصحابه رفع صوته بالقرآن فإذا سمعه المشركون سبوا القرآن ومن أنزله ومن جاء به. قال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم ولا تجهر بصلاتك أي بقراءتك فيسمع المشركون فيسبوا القرآن، ولا تخافت بها عن أصحابك فلا تسمعهم، وابتغ بين ذلك سبيلا. وبهذا الإسناد عن محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد عن هشيم عن أبي بشر بإسناده مثله وزاد وابتغ بين ذلك سبيلا أسمعهم ولا تجهر حتى يأخذوا عنك القرآن. وقال قوم الآية في الدعاء، وهو قول عائشة رضي الله عنها والنخعي ومجاهد ومكحول. عن عائشة رضي الله عنها في قوله ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها قالت أنزل ذلك في الدعاء. وقال عبد الله بن شداد كان أعراب من بني تميم إذا سلم النبي صلى الله عليه وسلم قالوا اللهم ارزقنا مالا وولدا فيجهرون بذلك، فأنزل الله هذه الآية ولا تجهر بصلاتك أي لا ترفع صوتك بقراءتك أو بدعائك ولا تخافت بها، والمخافتة خفض الصوت والسكوت، وابتغ بين ذلك سبيلا أي بين الجهر والإخفاء. عن عبد الله بن أبي رباح الأنصاري عن أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر مررت بك وأنت تقرأ وأنت تخفض من صوتك فقال إني أسمعت من ناجيت فقال ارفع قليلا. وقال لعمر مررت بك وأنت تقرأ وأنت ترفع صوتك فقال إني أوقظ الوسنان وأطرد الشيطان فقال اخفض قليلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم بأن يحمده على وحدانيته، ومعنى الحمد لله هو الثناء عليه بما هو أهله. قال الحسين بن الفضل يعني الحمد لله الذي عرفني أنه لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. قال مجاهد لم يذل فيحتاج إلى ولي يتعزز به، وكبره تكبيرا أي يعظمه عن أن يكون له شريك أو ولي. عن حبيب بن أبي ثابت قال سمعت سعيد بن جبير يحدث عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة الذين يحمدون الله في السراء والضراء. عن قتادة أن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رأس الشكر ما شكر الله عبد لا يحمده. عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أفضل الدعاء الحمد لله وأفضل الذكر لا إله إلا الله. عن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الكلام إلى الله تعالى أربع لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله لا يضرك بأيهن بدأت. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. يشير الله سبحانه وتعالى في هذه الآية الكريمة إلى القرآن العظيم وأنه أنزله من عنده بالحق، وقد أنزله جل وعلا بعلمه كما قال تعالى لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه. وفي ذلك رد على المشككين المفترين من المشركين القائلين كذبا وزورا إن هذا إلا أساطير الأولين. وهذا الوصف الكاذب تكرر ذكر الله له منهم في 6 مواضع من القرآن، وقد تواصى المشركون بالطعن في القرآن العظيم لعلمهم أنه هو الآية العظمى للرسالة التي بعث بها الرسول صلى الله عليه وسلم، وأن الطعن فيه لو نجح يؤدي للغلبة كما قال تعالى حاكيا عنهم وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وكذلك سار كل زنديق ومشكك على مر العصور والأزمان ليطعن في هذا القرآن العظيم، فكان حاله وحالهم كحال من وصف الشاعر بقوله
كناطح صخرة يوما ليوهنها فلم يضرها وأوهى قرنه الوعل. وكقول الآخر: يا ناطح الجبل العالي، يا ناطح الجبل العالي ليوهنه أشفق على الرأس لا تشفق على الجبل. وقوله سبحانه: وبالحق نزل، أي قد جاء بالحق، والحق هو ما اشتمل على الصدق والعدل، فكل ما فيه حق فأخباره كلها صدق وأحكامه كلها عدل، كما قال جل وعلا: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. فهو الحق الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. كما قال تعالى: إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ولقد اصطفى الله سبحانه لإنزاله من الملكوت الأعلى أفضل الملائكة، جبريل عليه السلام، الموصوف من ربه بالأمانة، كما قال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. كما وصفه ربه مع الأمانة بالقوة والمكانة، كما في سورة التكوير بعد أن أقسم الله جل وعلا عدة أقسام مؤكدة لوصف هذا الرسول الملكي الكريم، في قوله تعالى: فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فإذا كان هذا القرآن العظيم مصدره من الله سبحانه، والذي نزل به جبريل القوي الأمين من ملائكته، والذي تلقاه رسوله محمد صلى الله عليه وسلم الذي أجمعتم على صدقه حتى لقبتموه قبل أن يبعث بالصادق الأمين، فأين بعد ذلك تذهبون؟ فانقطعت حجتكم فما لكم كيف تحكمون. وهذه الآية وهي في آخر هذه السورة الكريمة سورة الإسراء، ويتبعها في شأن هذا القرآن العظيم 4 آيات كريمات متتاليات لهن دلالات عظمى على صدق هذا القرآن وعظمة تأثيره في القلوب إذا تلقته بصدق وتجرد وإذعان. وقد سبق في هذه السورة الكريمة الإشارة إلى القرآن في آيات كثيرة، مجموعها مع هذه الآيات في آخر السورة 16 آية، وهي قوله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقوله تعالى: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. وقوله تعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. وقوله تعالى: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. وقوله تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقوله تعالى: ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ثم أشار تعالى الإشارة الأخيرة في هذه السورة الكريمة لعظمة القرآن فقال سبحانه: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وهذه الآيات تدل على عظيم عناية الله بهذا القرآن، فينبغي علينا إخواني استحضار هذه العظمة في قلوبنا والنعمة والمنة من ربنا علينا في إنزاله واختصاصنا به، كما قال تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقوله تعالى: وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا، فيه بيان المهمة التي كلف بها الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي البشارة والنذارة، بشارة للمؤمنين المطيعين ونذارة للمعرضين المعاندين. وليس من شأن الرسول صلى الله عليه وسلم هداية من لم يقبل الحق أو إجابتهم فيما يقترحون ويتعنتون به من المعجزات والخوارق والآيات. ثم قال جل وعلا: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. يبين سبحانه وجها آخر من عظمة هذا القرآن، وهو ما اقتضت الحكمة الربانية من إنزاله منجما بحسب الوقائع والأحداث، ممتدا في زمن البعثة التي استمرت 23 سنة، 13 سنة في مكة قبل الهجرة، وعشر سنوات بعد الهجرة. وبلا شك أن التنزيل المتفرق دال على عظمة وثقل هذا القرآن العظيم، كما قال جل وعلا: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. فمن عناية الله برسوله صلى الله عليه وسلم والمؤمنين معه أن فرق إنزاله فينزله سبحانه حين تستشرف النفوس نزوله، فيكون نزوله بردا وسلاما على قلب الرسول صلى الله عليه وسلم ومن معه من المؤمنين. خذ مثلا ما نزل في حادثة الإفك، وقد اقتضت حكمة الرب سبحانه أن يتلبث الوحي زمنا ثم تنزل الآيات البينات المبرئة لعائشة رضي الله عنها ومن اتهم معها، فيكون وقعها عظيما على النبي صلى الله عليه وسلم وزوجه الطاهرة الغافلة أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وبيت الصديق كذلك، ومن اتهم معها أو في هذه الحادثة الكاذبة الإفك صفوان بن معطل رضي الله عنه، الرجل الذي لم يعرف عنه النبي صلى الله عليه وسلم إلا خيرا. بل وتكون الآيات بردا وسلاما على قلوب جميع المؤمنين إلى قيام الساعة. فيا ليت شعري كم تركت تلك الآيات البينات المبرئة لفراش رسول الله صلى الله عليه وسلم والمبرئة للطاهرة العفيفة أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، فهي كما وصفها حسان في قوله: حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غرثا من لحوم الغوافل. كم تركت تلك الآيات في قلب الرسول صلى الله عليه وسلم والمؤمنين من الفرح والسرور والغبطة والحبور. وهذا من حكمة الرب الجليل سبحانه في إنزال هذا القرآن مفرقا منجما. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. فله الحمد على حكمته البالغة ونعمته السابغة. وبالمثال يتضح المقال، وإلا فالأمثلة كثيرة جدا. ومن الحكم من إنزاله مفرقا منجما التدرج في الأحكام، كتحريم الخمر مر بمراحل، وكان عمر رضي الله عنه يقول في كل تلك المراحل:
اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا. ومن الحكم في إنزاله مفرقا تثبيت فؤاد الرسول صلى الله عليه وسلم، كما قال الله تعالى: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك ليثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وكذلك من الحكم تثبيت المؤمنين، كما قال تعالى: قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. وكذلك من الحكم العظيمة ما يدل عليه قوله تعالى: ورتلناه ترتيلا. والمعنى أن هذا القرآن من العظمة عند ربنا، بحيث أنه لم ينزله جملة واحدة بل رتله ترتيلا. وكذلك تلقاه النبي صلى الله عليه وسلم منجما مرتلا، وأمر بترتيله كما قال تعالى: ورتل القرآن ترتيلا. وكذلك تلقاه الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. قال أبو عبد الرحمن السلمي: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن كعثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل، قالوا: فتعلمنا العلم والعمل جميعا. ولهذا كانوا يبقون مدة في حفظ السورة، زمنا طويلا، حتى ذكر أن ابن عمر رضي الله عنه أقام في حفظ البقرة عدة سنين، قيل 8 سنين، ذكره الإمام مالك رحمه الله. وبهذا يعلم أن العلم الشرعي الذي أصله الكتاب، هذا الكتاب العزيز وسنة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، لا بد من أخذه مسترسلا مطولا شيئا فشيئا، وأن ما قد زين لبعض طلابه من العجلة في أخذه مخالف لهذه الحكمة الربانية العظيمة. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقوله تعالى: وقرآنا، اسم القرآن وهو مشتق من القراءة وهي التلاوة، وفي إعراب قرآنا النصب على الحال من الضمير في فرقناه، ومنهم من ينصبه بفعل مضمر يفسره الظاهر. وقرئ فرقناه بتخفيف الراء وهي قراءة الجمهور، ومعناها فصلناه وبيناه. وقرئ فرقناه بالتشديد بمعنى نزلناه شيئا بعد شيء، والراجح من القراءتين التخفيف، لأنها جمعت المعنيين: التفصيل والبيان والنزول مفرقا شيئا فشيئا. يؤيد ذلك ما رواه ثعلب عن ابن الأعرابي أنه قال: فرقت مخففا بين الكلام، وفرقت مشددا بين الأجسام. يعني إذا جاء التفريق في الكلام يقال فرقت، وإذا جاء التفريق بين الأجسام يقال فرقت. ثم ذكر سبحانه العلة لقوله فرقناه، فقال جل وعلا: لتقرأه على الناس على مكث، أي على تطاول في المدة شيئا بعد شيء على القراءة الأولى، أو إنزاله آية آية وسورة سورة. وقوله تعالى على مكث أي على مهل وتؤدة وتثبت. فعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال في على مكث أي بأمد، وقال مجاهد في ترسل. وقوله تعالى ونزلناه تنزيلا التأكيد بالمصدر للمبالغة، مصدر المؤكد للمبالغة، أي تنزيلا متفرقا آيات بعد آيات في 23 سنة. قال مقاتل بن سليمان ونزلناه تنزيلا في ترسل آيات بعد آيات، يعني القرآن. ثم قال جل وعلا: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. يبين الله سبحانه في هذه الآيات عظمة تأثير هذا القرآن على القلوب الحية، فإنها تستجيب استجابة ظاهرة ينطبع أثرها على جوارحهم فيخرون ساجدين ويلهجون بالتسبيح لربهم معظمين ويخرون للأذقان باكين، ويزداد خشوعهم وخضوعهم عند سماع هذا القرآن يتلى عليهم.
ولا غرو، فإن هذا القرآن قد أخبر عنه الرب سبحانه أنه لو أنزل على الجبال الصم الراسيات لتصدعت ولا خشعت ولا خضعت. فقال تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال تعالى عن هذا القرآن وعظمته: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. أي لو أن قرآنا كان له أن يسير الجبال، أن يسير الله به الجبال أو يقطع به الأرض أو يكلم به الموتى لكان هذا القرآن حقيق بذلك، لكن اقتضت الحكمة الربانية أن لا يكون هذا. فالقلوب التي لا يؤثر فيها هذا القرآن العظيم هي قلوب عمياء صماء بكماء، فهي كما قال الله مخاطبا نبيه صلى الله عليه وسلم في بيان حال من لم ينتفع بهذا القرآن: أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. وقال تعالى: قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. وقال تعالى: إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وقال تعالى: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. وهذه القلوب إذا لم تقبل هداية الله تعالى ولم تؤمن برسوله صلى الله عليه وسلم فإن جنايتها على نفسها، كما قال تعالى: يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. وقال تعالى في المشركين المكذبين: وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. فعدم إيمان هؤلاء لا يضير الحق ولا ينقص من صولته على القلوب الحية، فسواء آمنوا أو لم يؤمنوا فالحق ماض وغالب، وأثر القرآن في القلوب الحية ظاهر لكل راهب وراغب. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. والممدوحون في هذا السياق هم أولو العلم المؤمنون من أهل الكتاب الذين علموا صدق ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، فلما سمعوا آيات الكتاب خشعت لها قلوبهم وذرفت لها عيونهم وخرت لها جباههم، فأعلنوا إسلامهم وإيمانهم وشهدوا أن الرسول صلى الله عليه وسلم حق وكل ما جاء به حق، كما وصفهم الله عز وجل في آية أخرى بقوله: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. فامتدحهم ربهم سبحانه وجعلهم حجة على المعاندين المستكبرين الذين قد أقسموا جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم، فكذبوا وأخلفوا ومكروا كما قال تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. وقوله تعالى: يخرون للأذقان سجدا، الأذقان جمع ذقن بفتح الدال وفتح القاف مجتمع اللحيين، وكلما
يبتدئ الإنسان بالخرور إلى السجود، فأقرب الأشياء من الجبهة إلى الأرض الذقن، وذكر الذقن للدلالة على تمكينهم الوجوه كلها من الأرض، وهو من قوة الرغبة في السجود لما فيه من استحضار الخضوع لله تعالى. واللام في للأذقان بمعنى على، كما في قوله تعالى وتله للجبين، واللام ها هنا بمعنى على كما في قوله تعالى وتله للجبين، وقوله تعالى لا ولا تجهروا له بالقول. والعرب تقول سقط فلان لفيه أي على فيه، قال الشاعر فخر صريعا لليدين وللفم، وقال الآخر فخروا لأذقان الوجوه تنوشهم سباع من الطير العوادي وتنتف. وذكر الليث وجها آخر في قوله يخرون للأذقان، فقال العرب تقول إذا خر الرجل فوقع على وجهه خر للذقن، وكذلك الشجر والحجر إذا قلبه السيل يقال كبه السيل للذقن. ويدل على ما ذكره قول امرئ القيس يصف سيلا شديدا فأضحى يسح الماء حول كنيفة يكب على الأذقان دوح الكنهبري. فلما استعمل ذلك في الشجر إذا سقط واستعير له الذقن كان ذكره في الإنسان الذي له الذقن أولى. وعبر بالخرور مما يدل على سرعة الانفعال والاستجابة منهم. وقوله تعالى قل آمنوا به أو لا تؤمنوا لها عدة دلالات، فتدل على عدم الاكتراث بهم، أي إن لم تؤمنوا به فقد آمن به من هو أحسن منكم وأصلح منكم وخير منكم. وكذلك تدل على التسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم، كأنه قيل إن لم يؤمن هؤلاء فقد آمن من هو في العلم خير منهم، كقوله تعالى أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. وتدل على التهديد والوعيد كما قال الإمام البغوي رحمه الله يعني افعلوا أي الأمرين شئتم فسترون ما تجازون به، وهي كقوله تعالى وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. ثم ضرب لهم المثل من جهة التقريع بمن تقدم من أهل الكتاب، وقوله تعالى ويقولون سبحان ربنا، يعني أنهم يجمعون بين الفعل الدال على الخضوع والقول الدال على تنزيه الرب سبحانه وتعظيمه. ونظيره قوله جل وعلا إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. وقد استدل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى بقوله ويقولون سبحان ربنا الآية على استحباب هذا الذكر في سجود التلاوة. وفي صحيح مسلم وغيره عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في سجوده وركوعه سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. وقوله تعالى إن كان وعد ربنا لمفعولا، أي بإنزال القرآن وبعث محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا يدل على أن هؤلاء كانوا من أهل الكتاب. قال مقاتل بن سليمان ويقولون سبحان ربنا الذي أنزله يعني القرآن أنه من الله، إن كان يعني لقد كان وعد ربنا في التوراة لمفعولا أنه منزله على محمد صلى الله عليه وسلم، فكان فاعلا سبحانه ذلك. وقوله تعالى ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا، تكرار القول في قوله ويخرون قد يدل على تكرار الفعل منهم، أو أنه كرر للتأكيد فيكون من قبيل عطف الصفة على الصفة، كقول الشاعر إلى الملك القرم وابن الهمام وليث الكتيبة في المزدحم، فالقرم والهمام وليث الكتيبة صفات لموصوف واحد. وقوله يبكون البكاء انفعال قلبي يظهر في الوجه ودمع العين وهو غاية الخشوع والخشوع يكون مع البكاء وبدونه، لكن الله أثنى على من بلغ الغاية في الخشوع فبكى
كما قال تعالى عن الصفوة من أنبيائه وأوليائه: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وكان عبد الأعلى التيمي يقول: من أوتي من العلم ما لا يبكيه لخليق ألا يكون أوتي علما ينفعه، لأن الله تعالى نعت العلماء فقال: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وقوله جل وعلا ويزيدهم خشوعا هذه خصيصة عظيمة من خصائص هذا القرآن العظيم، وهي أن من فتح قلبه لتدبره لم يزل في ازدياد من التدبر والخشوع ويزيدهم خشوعا. ثم قال جل وعلا: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لما كان المشركون ينكرون اسم الرحمن بين الله جل في علاه صحة دعائه بهذا الاسم، مبطلا افتراء المشركين أنهم لا يعلمون أن هذا الاسم من أسماء الله، كما قال جل وعلا: وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. ولما صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا يوم الحديبية قال لعلي: اكتب بسم الله الرحمن الرحيم، فقال سهيل بن عمرو: لا نعرف الرحمن ولا نعرف الرحيم، اكتب باسمك اللهم. وكذلك في الآية إبطال من ادعى هذا الاسم من أسماء الله، كما قالت قريش: ما نعرف الرحمن إلا رحمن الملائكة الرحمن اليمامة، يعنون بذلك مسيلمة الكذاب قبحه الله. فأما سبب نزولها فقد روى الإمام الطبري عن ابن عباس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا يدعو يا رحمن يا رحيم، فقال المشركون: هذا يزعم أنه يدعو واحدا وهو يدعو مثنى مثنى، فأنزل الله تعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى. وجاء عن ابن عباس أنه قال: سمع أبو جهل النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا الله يا رحمن، فقال أبو جهل: إنه ينهانا أن نعبد إلهين وهو يدعو إلها آخر. وأخرجه ابن مردويه، وهذا أنسب بالآية لاقتصارها على اسم الله وصفة الرحمن. وأي اسم استفهام في الأصل، واقترنت بها ما، أي وأيما، فأفادت الشرط، لذلك جزم الفعل بعدها وهو تدعو، وجاء جوابها مقترنا بالفاء وهو قوله فله الأسماء الحسنى. والتقدير: أي اسم من أسمائه تعالى تدعون، فلا حرج في دعائه بعدة أسماء، إذ له الأسماء الحسنى، كما قال جل وعلا: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال تعالى في أول سورة طه: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وقوله تعالى: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا، اختلف المفسرون في المقصود من الآية على 5 أقوال. الأول ما جاء في الصحيح عن ابن عباس في قوله تعالى: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها، قال: نزلت ورسول الله صلى الله عليه وسلم متواري بمكة، وكان إذا صلى بأصحابه رفع صوته بالقرآن، فإذا سمع ذلك المشركون سبوا القرآن ومن أنزله ومن جاء به، فقال الله تعالى: ولا تجهر بصلاتك، فيسمع المشركون قراءتك ولا تخافت بها عن أصحابك، أسمعهم القرآن ولا تجهر ذلك الجهر وابتغ بين ذلك سبيلا. قال: يقول بين الجهر والمخافة، وقد أخرجه البخاري ومسلم والترمذي وغيرهم. والمخافة خفض الصوت. القول الثاني أن المقصود بالصلاة الدعاء،
كما رواه مسلم أيضا عن عائشة في قوله عز وجل: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها، قالت: أنزل هذا في الدعاء. الثالث ما روي عن ابن سيرين قال: كان الأعراب يجهرون بتشهدهم فنزلت الآية في ذلك. والرابع ما روي عن ابن سيرين أيضا أن أبا بكر رضي الله عنه كان يسر قراءته وكان عمر يجهر بها، فقيل له: ما في ذلك؟ فقال أبو بكر: إنما أناجي ربي وهو يعلم حاجتي إليه. وقال عمر: أنا أطرد الشيطان وأوقظ الوسنان. فلما نزلت هذه الآية قيل لأبي بكر: ارفع قليلا، وقيل لعمر: اخفض أنت قليلا. ذكر ذلك الطبري وغيره. الخامس ما روي عن ابن عباس أيضا أن معناها: ولا تجهر بصلاة النهار ولا تخافت بصلاة الليل، وهو مخصوص بالنوافل. والراجح والله أعلم القول الأول لصحة الخبر في ذلك ومناسبته للسياق. ثم قال جل وعلا: وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يأمر الله تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يحمده ويثني عليه، فهو أهل الثناء والمجد، أحق ما يقوله العبد، فله صفات الكمال والجمال، وهو الكبير المتعال المنزه عن كل نقص، فلم يتخذ ولدا لكمال غناه، ولم يتخذ شريكا لكمال ملكه، ولم يكن له ولي من الذل، فهو سبحانه غناه غنى مطلق لا يحتاج لأحد، والعبيد مهما بلغت قوتهم وغناهم فهم محتاجون لغيرهم فيوالون لمصلحتهم. أما الرب الغني سبحانه فيوالي من يوالي من عباده منة منه وفضلا وإحسانا ورحمة، كما قال تعالى: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. وقال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. الحديث رواه البخاري. وقال مجاهد في قوله: ولم يكن له ولي من الذل، أي لم يحالف أحدا ولا يبتغي نصر أحد سبحانه. وقال مقاتل بن سليمان: ولم يكن له ولي، يعني صاحبا ينتصر به، من الذل، كما يلتمس الناس النصر إن فاجأهم أمر يكرهونه. وقوله تعالى: وكبره تكبيرا، قال مقاتل بن سليمان: وكبره تكبيرا، يقول: عظمه يا محمد تعظيما، فإن من قال إن لله ولدا أو شريكا لم يعظمه، يقول: نزهه عن هذه الخصال التي قال بها النصارى واليهود والعرب. وقال يحيى بن سلام: قوله وكبره تكبيرا أي عظمه تعظيما، والمعنى أي صفه بأنه أكبر من كل شيء، كما قال الشاعر: رأيت الله أكبر كل شيء محاولة وأكثرهم جنودا. ومن عظمة التكبير فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل في الصلاة قال: الله أكبر، ثم لم يزل يكبر في الانتقالات بين الأركان: الله أكبر الله أكبر. ومن عظمة التكبير تكريره في جمل الأذان. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: قول العبد الله أكبر خير من الدنيا وما فيها. وقد قيل إن هذه الآية هي خاتمة التوراة، فقد روى مطرف يعني آية وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أنها خاتمة التوراة. فقد روى مطرف عن عبد الله بن كعب قال: افتتحت التوراة بفاتحة سورة الأنعام: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وختمت بخاتمة هذه السورة. ونقف على أول سورة الكهف، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.